اخباركم؟ معكم معنا اسدي، ورجعنا لكم فيديو جديد يا شباب عن لعبة Happy Wheels. او وعدتكم هتيش حلقة اقول لكم انزل Happy Wheels ونزلناها، يعني ما نزلت انا، حمل يا حملتها برابط الموقع. هذا البرنامج اذا تريدون تلعبونه، الرابط مالته بالوصف، اللي يحب يلعب Happy Wheels. طبعا هاي ال Underway، اذا تريد منها تمشي بهذني او من هنا. طبعا شباب، ما مصدق اصلا جاي العبها لان حلوة. هذا سعد وابو سعد على قناة، على قولة قناة جدي شايب. هلا يا الحبيب، نجيب هاي. يلا يلا يلا، حلو حلو، بس شوية بيها lag، تلقلق. هذا قام يرجع، قام يرجع عملنا. اي حلو حلو. طبعا لعبتها انا، لاعبها. هذا وين طاح؟ وين طاح يا معود؟ لا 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 لا، شنو هذا؟ وين طاح؟ وين؟ شو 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 السادة؟ الشاشة السادة، شنو الشاشة سودة؟ okay، خلينا نشوف لنا غير مرحلة. هذا المرحلة عاوية داوية يعني. يلا يا شخصية نختار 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 هذا أبو مصطفى. حلو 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 حلو. امشي يا حبيب. طبعا تلقلق منها هسه، لازم ارجع منك او احولها. خلنا اطلع اطلع اطلع، ما تلقلق. شو اسوي هسه؟ نحولها، نرجع Happy Wheels الجديدة والحبيبة. شوف هسه ما تلقلق، ما بيها lag. هذا بالسيارة مثل ما جاي يشوفون، جاي يمشون، ما بي من هذيك تلقلق اذا اختارها هناك. بس شنو؟ طيب، اوه يا معود يا معود، اوه شنو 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 المرحلة؟ عيدي عيدي هذه المرحلة. امشي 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 امشي. الله علينا. هلا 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 هلا. قضانا حبل. اخ، شنو شنو؟ وخر. شنو القضان؟ يا شنو هالحبل؟ ايش مكتوب عليه؟ عصب عصب. يا يابا. طب شباب، اقول لي ارجع ارجع، انا عيد كان عيد. افوز اليوم يعني افوز. هاي شنو شباب؟ اذا اقدر احط لكم رابط الموقع، يعني اذا اقدر، مثل ما يصير. لا يصير، بس ما اعرف شلون هسه اخلي، او يعني يمكن اقدر اشغل، اقدر اشغل، اقدر اخلي لكم رابط الموقع يمكن. يعني لا قولوا لي بالتعليقات انتم ما خليته وليش وهاي تخبصون خبص، فقلت لكم اقدر لو لا. خلينا نطلع المقال اللي ضوجتني. مثل ما جاي تشوفون، جاي العبها على طريقة هذا البرنامج. اللي يحب يحمله. شنو؟ اخ، انا وين؟ شنو هاي؟ والله يدعي عيده. لا، شنو هاي؟ انا بهذا هم شوية. والله مراحل صعبة شوية، مثل ما جاي تشوفون منه كان عندي تلقلق، هسه منا مو لاق. خلنا ناخذ سعد وابو سعد، لا ابو مصطفى. وشنو؟ يلا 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 يلا. هلا هلا بالحبيب، هلا بالحبيب. خو وراي وراي وراي. افلت، اركض اركض. هو شنو شنو الرجل آلي؟ هذا الرجل آلي. لا لا، ما اتفق. شنو؟ لا لا لا، عيب عيب، لا لا، عيب عيب. اقلب، لا تجي وراي. هاي افليت افليت. شنو سوتني؟ تشريب مال يا الحبيب. اوه، شنو شنو؟ لا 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 انت تجي وراي بالله. ويلي، بقلب. وراي وراي وراي. ما حد وراي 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 وراي. اي، سد الباب. ده رجل آلي، رجل آلي، رجل آلي. اقلب. اخ، لا لا، والله هاي جدا مرحلة صعبة جدا، يعني ما فيها مجال. زين، ناخذ هذا. هاي شنو هاي؟ ها، شنو شنو شنو؟ لا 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 لا، نزلي ولا شنو؟ نزلي. شنو هاللعبة؟ واحد البنية بالأخير قاعدة. لا، ليش ليش؟ يلا سريع سريع، يلا يلا. اويلي يابا، اشطل وخر عن اللعبة هاي. يلا خلينا نلعب هم. حلو، ناخذ سعد وابو مصطفى. شنو؟ حرق حرق هذا. تعال لك تعال، حرق السيارة. اركض ورا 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 ورا. حرق السيارة هذا، حرق السيارة وفلت. راح يا حرق السيارة. هذه هذه، حرقها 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 ورا. سعيد اللقطة. أريد تشوفون شنو شكله هذا. خاف يلبد والله. عيد اللقطة، عيد. لا لا، مو من عيد. خلينا نختار بابنا. إيه. يا هلا بالحبيب، يا هلا بالحبيب. ورا ورا ولك، ورا ورا ورا. ركض ركض ركض. الله يلا يلا يا الحبيب. اوه، حلو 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 حلو. شوف الراس هذا ما تنقطم. نبغى يسحلون بي وياه لك. لا، يلا وياهم وياهم. هذه فلت فلت فلت. بالك بالك ولك، ورا ورا ورا. شوية شوية شوية، على كيف على كيف لك. لا، هذه وراي وراي. افلت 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 لك. لا لا، اريد افوز. ليش؟ اريد افوز. ورا ورا. نبعد، هو يسحل بيه عشان ما نقدر انا. اخ، راح واحد. شنو هاي؟ ولا مرحلة افوز بيش القصة. الله، هذا هو فجرت هذا، فجرته. ماكو مرحلة سهلة هي؟ وين اكو مرحلة سهلة؟ لكن المراحل مطك يا خالة كله فوق الحار وبعد زين. لا لا، ارجع ارجع ارجع. لا لا، عيد المرحلة. ارجع. شنو طاح علي هذا؟ لا لا يا بلا، شوف وين مخليه. والله خلنا ناخذ المرحلة من الثلاث. شنو هاي السفينة هاي؟ حلو، بالماي بالماي، يلا بالماي بالماي. مرحلة مائية هاي. ناخذها هذا، ناخذه. طبعا ولا مرحلة راح نختم الحلقة، ولا مرحلة وصلنا، اقصد عبرنا. ناخذ ابو مصطفى. اقف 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 اقف. هي يمكن هي مشتعل بيها قلوب. لا، ما يشتغل، يشتغل ما ثلاثية الابعاد. Happy Wheels ثلاثية الابعاد، هاي HD. شنو هاي؟ ها، شنو هاي اللي؟ ها، شنو هاي؟ لا، ثرمتني، سوتني زلاطة. نوب ثرمتني. مكيف انه مكيف. رجع. Okay، طبعا شوفوا، وصلنا كملت الحلقة. اذا عجبكم المقطع سووا له like والاشتراكات بالله. طبعا ادري ولا مرحلة فزت بيها، بس هاي اول مرحلة، يعني مبتدئين بعدنا. بالحلقة الثانية ان شاء الله تحريقا حرقا باللايكات، ولا تنسون رابط البرنامج بالوصف، واذا قدرت اخلي الموقع مال يعني شلون تدخلون عليه وتحملونه. وهنا وصلنا نهاية الحلقة. اذا عجبكم المقطع سووا like و share و subscribe، وفي امان الله.